السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وينكم حبوباتي؟ شعاملين؟ شنحوالكم؟ ان شاء الله تكونوا في افضل حال، ان شاء الله تكونوا بخير. ان شاء الله يا ربي عيد مبارك ليكم الكل الكل، ان شاء الله ربي يحييكم لمثاله، ان شاء الله كل عام وانتم حيين بخير، ان شاء الله يا ربي ينعاد عليكم كل عام يا ربي بصحة وعافية يا رب. ربي يستجيب دعاء كل مريض، ربي يستجيب دعاء كل محتاج، ربي إن شاء الله يفرج على كل مكروب. نعرفوا اللي الدعاء اليوم بإذن الله يوم عرفة، معناها ربي إن شاء الله يستجيب دعانا. ذاك شنيا نقولوا احنا وشنيا نتمناو. وينكم؟ انا لهنا جيتكم ووعدتكم بفيديو تحضيرات العيد، وكما وعدتكم وفيت الحمد لله، ربي قدرني وربي يعاوني. كملت نظفت الدار بالكدا بالكدا، ما صورتش معاكم بالحق البنات خاطر الدنيا سخونة ما شاء الله، ومش نبقى نلبس معناها برشا جلباب وكل شيء، معناها الدنيا سخونة. الحقيقة تعبت برشا. الجلاس تصوروا يا البنات هبطتوا عندي قديش عليه اصلا مخلط شتاء وصيف، معناها tellement الطقس ما كانش مفهوم. لا اله الا الله محمد رسول الله. ال glace البارح تويت و glace كامل 3 فرادي ما شاء الله، تويتهم الكل والله ما قعدش فيا جهد. سيقت بيت النوم، سيقت بيت الصالة، الكوجينة، التواليت، دار كاملة وفرشتها ما شاء الله، وبخرت، والتكبيرات عندي يمكن جمعة نحط كل يوم كل يوم، هاو نسجل معكم وحاطة déjà. حاسيل وش باش نحكي لكم يا البنات؟ وينكم انتوما؟ حضرتوا رواحكم، فرشتوا دويرتكم، بخرتوها؟ بطبيعة عنا اجر يا البنات كبير برشا، راهو التكبير والتهليل وفرحة العيد يلزمها تبين. الحمد لله يا ربي، الله لا يحرمو من ان شاء الله من هالفرحة هذه يا ربي. المهم هاكم شفتوا كيفاش فرشت بيت النوم وبخرتها وعملت وزينتها اضوية وبشوية شمع هكايا وفازيت. حضرت جبتي شريتها جديدة زادة للعيد ان شاء الله، كان حيانا ربي بخير وعطانا عمر. هذيك هاكا نلبسها معناها الصباح يروح زوجي من صلاة العيد ونمشي لدارنا، بطبيعة نعايد في دارنا. انا الحمد لله معناها العيد علمة واحد مخيبها يعيد وحده، نعيد في دارنا، نذبحوا كل شيء، نهزوا علوشنا déjà غاديكا هو مع علوش امي ومعنا اختي والكل، نبدو ملمومين وراجلي، وان شاء الله يا ربي الناس الكل تبدا ملمومه. المهم نمشي به الجبه هذيك هكا نعيد بها، وبعديك نهز واحده اخرى باش واحد هكا يحرق فيها معناها. كهو كيفاش وينكم؟ مش حضرتوا؟ انا ما في بالكم ال citronnade حاضر ان شاء الله. العشيه باش نمشي بحذا امي باش نحطو نشوي السلاطه على الكانون والخبز ان شاء الله باش نعمل الخبز بقدره ربي. كهو توا هاني والله نسجل لكم في الصوت وانا متاكية، تعبت بالكدا بالكدا. وين الحمد لله الايامات اللي فاتوا الكل يا البنات طيح لي الدم على الاخر. عطاني طبيب دواء وهاني نستعمل فيه، عندي كيما فقر الدم كيكا مع تعب واحد وسخانة الدنيا، وانا مانيش وكيلة الحمد لله على كل حال. المهم بنوتات ان شاء الله يا ربي عيدكم مبارك، ان شاء الله يا ربي ينعاد عليكم بالصحة والخير والعافية. نخليكم تتفرجوا في الفيديو، بالحق ما شاء الله ما شاء الله يعطي راحة وطاقة إيجابية وراحة نفسية، بسم الله ما شاء الله، خاصة كي تراو الشموع كي بالحق ما شاء الله ما شاء الله. تحضيرات العيد 100% معناها بسم الله ما شاء الله. توا أنا فرحانة نمشي البنات نعيد في دارنا، خليت الدار نظيفة حتى كي نروح تعبة وكل شيء. هاكا تبدا الدار نظيفة، معناها يبدا واحد ماهوش تعب. والحمد لله انا والله العظيم في دارنا حتى الدوارة يغسلوها امي واختي، ان نتلهي في التحضيرات في السلاطة وحتى الطاولة والشويين معاهم هكا. هو من الحقيقة والله ما نتعبش برشا. ان شاء الله ربي يفضلهم وربي يفضل لكم ميتكم الكل واخواتكم، ويا ربي ترحم كل ام وابوه متوفين، ان شاء الله ربي يجعل مثواهم الجنة. عيدكم مبارك يا حبوباتي، ينعاد عليكم الخير والعافية. bye bye.